الناس ديال فرنسا سمعوني مزيان وضروري خاصكم تبارطاجيو هذا الفيديو حيت هذه معلومه صحيحه، وانا غادي نخلي لكم فيديو في الاخر وغتفرجوا فيه باش تعرفوا بنا وانا راه ما تندويش من فراغ. المهم الناس اللي كتمشي تشارجي اللي عندهم طوموبيلات الكتريك وتيمشيو يشارجيوهم، راه ظاهره دابا ولاو كيعلقوا واحد لي كود بار فوق هذيك، حيت فاش كتبغي تخلص نورمالمون هذيك ديال الالكتريك اللي كتشارجي بها الطوموبيل ديالك الكتريك، فاش تبغي تشارجي كاين كتسكاني واحد الكود بار. هذاك الكود بار اللي كتسكانيه كيجيو النصابه كيديروا فيه كيلصقوا فوقها واحد الكود بار اخر، وانت كتجي تسكاني هذوك المعلومه. هذاك السيت اللي كيولي يطلع لك راه ماشي هو اوريجين ديال ديك لا ماشين اللي غادي تشارجي بها. وبالنسبه للناس اللي تيمشيو لي ريستورون، حتى هي كتكون في لي ريستورون فوق، حيت الا شفتوا في لي ريستورون ولاو فوق الطبالي ولاو تيديروا لي كود بار باش كتسكاني وتتشوف الا بغيتي تكوموندي شي حاجه وداك الشيء. ولكن راه النصابه كيجيو كيحيدوا، ما تيحيدوش الاوريجين، كيخليو الاوريجين تيلصقوا فوقو الاخر وتيبروغراميو نفس السيت، وانت كتجي باش هذا كتدخل كيمشيو لك المعلومات ديالك وتيمشيو لك فلوسك وتيمشيو. هذا الشيء انا غادي نخلي لكم فيديو دابا غتفرجوا فيه ديال واحد القاوريه اللي وقع لها هذا المشكل هذا، وعاقت بهذا الشيء، كان غادي تنصب عليها وعاقت بهذا لي كود بار. وانتم غادي تشوفوا الفيديو كامل، انا نخليه لكم ومن بعد ان شاء الله نهضروا. Salam alaikum, j'espère que vous allez bien les filles. Je voulais vous montrer quelque chose de vraiment choquant. Donc là c'est ma voiture, ok. Donc c'est pas ça que je vous montre. Donc elle est électrique. Là je suis à Louise. Donc Louise c'est juste ici le rond-point, il est là. Et je mets la voiture à charger. Et donc celles qui connaissent, vous devez mettre ici, vous devez scanner le QR code pour faire le paiement et lancer la charge. Sauf que je sais pas comment je l'ai vu. Il y avait ce QR code de Khara ici qui était là. Et moi, j'allais faire, voilà, celui-là. Il était collé ici. Et Nia, je fais le QR code et je vois. Et en fait, c'était un con. Voilà, désolé les filles, qui avait mis ici son numéro de compte. Et en fait, pour lui faire un paiement à lui directement. Et vous en savez rien. Et voilà. Et donc, j'ai décollé et regardez. Faites attention, les filles, celles qui doivent charger ou celles qui doivent scanner des QR codes. Je sais pas si de l'autre côté. Ouais, de l'autre côté aussi, ils ont testé. Parce qu'il y a la trace. Voilà. En tout cas, les filles, faites. كما شفتوا الخوت الفيديو اللي شفتوا دابا راه واقع في اوروبا كامله، راه ماشي فرنسا. حنا زعما هادشي يعني بما انه واقع في فرنسا تندويو على فرنسا. الخدمات الالكترونيه بزاف، فهمتوني؟ يعني العكس ديال البلادات اخرين. راه حيت معلومه صحيحه وانتم كما سمعتوا، راه الناس كتنصب عليهم بهذه الطريقه هذه دابا، لحقاش كما كتعرفوا هنا في فرنسا كلشي الكتروني، كلشي كتخلصوا اونلاين، كلشي بلا كارت، كلشي بكذا. داكشي علاش النصابه كيستغلوا هاد لي بوان هادو باش يقدروا ينصبوا على عباد الله. المهم نتمنى انكم تبارطاجيو الفيديو باش تعمل فائده.